اهلا بكم يا شباب ورمضان كريم عليكم. والنهارده هنعمل مراجعه استثنائيه للجالاكسي A50. وطبعا الجالاكسي A50 والاي 70 هم جهازين قريبين جدا من بعض من حيث المواصفات ومن حيث فلسفه التصنيع ومن حيث الخامات المستخدمه ومن حيث الافكار. في فروقات بسيطه بس لصالح الاي 70، وفي فرق طبعا سعر حوالي 1500 جنيه. طبعا عشان نوصل للاجزاء الداخليه محتاجين نفك الاي 50 من الداخل ونبص على كل الاجزاء الداخليه ونعمل مراجعه لكل الاجزاء الداخليه ونوصل للجزء الخاص بمستشعر البصمه او الان سكرين فينجر برينت سكانر او الكاميرا المدمجه تحت الشاشه عشان تقرا تفاصيل صباعك، وبالتالي تبقى فكره بديله للبصمه التقليديه المستخدمه في معظم موبايلات الفئه المتوسطه والاقتصاديه. اول طلع الاجزاء الداخليه هنلاحظ ان نفس الافكار المستخدمه في معظم تليفونات الفئه المتوسطه والاقتصاديه خلاص مبقاش في حاجه جديده. نفس الكابلات اللي واصله بين اللوحه الرئيسيه المذر بورد واللوحه السفليه الدوتر بورد، يعني طبعا موجوده بشكل مش كويس وممكن تتعرض لضرر اثناء انتفاخ البطاريه بعد الاستخدام لفتره طويله، سنه او سنتين او 3 سنين او حسب طبيعه استخدامك. ده شاسيه من البوليكربونات شايل الجزء الخاص بحمايه الكاميرات وشايل السماعه او السبيكر الخارجيه، وطبعا هو مصنوع من البوليكربونات وشايل النتورك انتنا، وطبعا في حمايه بسيطه على السماعه، حمايه كده مطاطيه. وفي المجمل التصميم هنا تصميم يحسسك بملمس سامسونج وبطعم سامسونج في التصميم. ملمس وتكة الزراير الحقيقه جميل جدا، وهي موجوده بشكل منفصل عن المذر بورد، نقدر نغيرها في حاله تلفها او في حاله اي مشكله. اول حاجه بنعملها ان احنا بنفكك البطاريه وبنفكك الكابلات اللي واصله ما بين اللوحه او المذر بورد العلويه واللوحه السفليه المساعده او الدوتر بورد. هنلاحظ على طول بقى على معظم الاجزاء المهمه وجود التريد مارك الخاص بتصنيع سامسونج او مصانع سامسونج المعتمده. طبعا الكلام ده كنا بنشوفه لفترات طويله جدا جدا من اول ما سامسونج عملت السمارت فونز، شفنا طبعا العلامه دي، وهي طبعا علامه بتدل على ما زالت سامسونج محتفظه بالفلسفه الخاصه بيها والتصنيع الخاص بيها في مصانعها الاصليه. ده الفينجر برينت سكانر، ودي تعتبر كابلات بقى واصله بين اللوحتين الموجودين على اساس ان هي تعتبر كابلات الشبكه اللي واصله بين المذر بورد واللوحه السفليه. وعندنا طبعا مسمار وحيد مثبت المذر بورد على الجزء الخاص بالفايبريتور او الموتور الهزاز. ومع اول طلعه الاجزاء الداخليه هنلاحظ ان موجود طبعا نفس الفلسفه ونفس الافكار الموجوده في الاي 30 والاي 50 والاي 70. وجود مستشعرات مدمجه تحت الشاشه سوبر اموليد. الحقيقه انت كمستخدم عادي او لاول طله او حتى لو ركزت كتير جدا مش هتلاحظ وجود المستشعرات دي في الشاشه، فبالتالي نقطه كويسه جدا جدا وجود الشاشه بالطريقه دي وتحتيها السنسورز دي. الحقيقه حاجه جميله جدا وحاجه تعتبر تقنيه مقتصره على موبايلات سامسونج اللي فيها شاشات سوبر اموليد، وعشان تقلل حواف الشاشه وتديك شاشه تعتبر شاشه انفينيتي، شاشه جميله جدا جدا. ده الاير بيس، هو حقيقه صوته مكتوم شويه ولكن مسموع. هو مكتوم شويه عشان برضه هو موجود في منطقه كده اعلى الشاشه في الاطار الخارجي، وكمان الشاشه موجوده بعيده عن مخرج الصوت، فبالتالي صوته يعتبر مكتوم شويه. ده طبعا الشاسيه من سبيكه الومنيوم محترمه جدا، متركب عليها كل المكونات بطريقه جميله جدا وبطريقه حقيقه سامسونج فيه يعني فلسفه التصنيع وفلسفه التصميم. حقيقي يعني انا منبهر جدا بكل تليفونات سامسونج. انا مش بروموتر سامسونج ولا موظف في سامسونج، بس حابب اوضح ان القيمه اللي انت بتدفعها في سامسونج او الفلوس اللي انت بتدفعها بتاخد قدامها قيمه كبيره، وبتاخد قدامها كواليتي عاليه، وبتاخد قدامها يعني الحقيقه حتى وصولا الى السوفت وير العظيم الخاص بسامسونج ما زال في بعض البجز، ولكن مع التحديثات المستمره للسامسونج وتبعاتها حقيقه بيتحسن وبيتلافوا كل العيوب والمشاكل اللي بتظهر في السوفت وير. دي التريبل كاميرا الموجوده خلف الشاشه. نظام حقيقه نظام الكاميرات هنا نظام محترم جدا. عندك 3 كاميرات، كاميرا اساسيه او المين سنسور 25 ميجا بكسل اف 1.7، وكاميرا تانية الترا وايد 8 ميجا بكسل، وكاميرا مساعده او خاصه بخاصيه البورتريه او عزل الخلفيه بدقه 5 ميجا بكسل، وسيلفي بدقه 25 ميجا بكسل. والكاميرا الاساسيه ال 25 ميجا بكسل اف 1.7 هي تعتبر افضل كاميرا من حيث الاداء ومن حيث التصنيع نفسه. هي كاميرا محطوط عليها فريم او هوز من المعدن، الحقيقه تعتبر كويسه جدا جدا. عشان نوصل بقى للفينجر برينت اللي هو موضوعنا الاساسي النهارده، واللي انا حابب ان انا اوضحه بشكل يعني كبير جدا وشكل تفصيلي. هنعمل اول حاجه ان احنا هنفك البصمه ونشوف بقى يعني تقنيه تصنيعها ازاي، وايه هي يعني ايه هي اللينك او الرابط ما بين السوفت وير والهاردوير كمستشعر اوبتيكال موجود على الاجزاء الداخليه او على اللوحه المساعده. طبعا بيوصل للوحه الرئيسيه او المذر بورد عن طريق كابلات واصله ما بين الجزئين دول.
مع اول طلع على مستشعر البصمه هنحس ان هو يعني لوكينج ان هو كاميرا، يعني هو عباره عن حساس فوقيه عدسه يعني شبيه بالكاميرات اللي احنا شفناها من شويه. والحقيقه هنا يعني البصمه الموجوده تحت الشاشه هي تقنيه مبتكره، مقتصره على الشاشات السوبر اموليد، يعني ما ينفعش ان احنا نستخدمها مع الشاشات ال LCD او تي اف تي الموجوده في معظم تليفونات الشركات المنافسه غير سامسونج. ويعني ده يعني عشان طبيعه تصنيع الشاشه دي ان هي تقدر تبقى فيها نسبه شفافيه معينه، لو قدرنا ان احنا نخلي في جزء منها ان احنا ركب تحتيه كاميرا بقى، وممكن بعد كده في المستقبل نشوف الكاميرا السيلفي مدمجه تحت الشاشه بطريقه ما. يعني ما زالت الشاشه فيها نسبه عتامه لا تسمح بوجود مستشعر الكاميرا السيلفي تحت الشاشه، وبالتالي ممكن نشوف بقى تطوير في المستقبل. مع استخدامك مش هتحس ان في اي مشكله في الشاشه، مش هتحس ان في ثقب في الشاشه، مش هتحس ان في اي مشكله خالص. الكلام ده بيبان مع الضوء او الفلاش لما نيجي نعرضه المستشعر ده او مكان المستشعر ده، هنحس على طول ان في ثقب او في نفاذيه للاضاءه من خلال الثقب ده. ولكن انا حابب اوضح نقطه معينه، وهي علاقه السوفت وير بالهارد وير. يعني علاقه السوفت وير بالمستشعر ده، لو المستشعر مش موجود زي ما احنا شايفين كده وشلناه، ما فيش اي استجابه للشاشه على المنطقه دي. التكنولوجيا اللي طورتها سامسونج والشركات التانية بتستخدمها هي معتمدة على وجود ضوء أخضر لما نيجي بقى نوصل الفينجر برينت ده أو المستشعر ده على الأجزاء الداخلية، ويبقى موجود كمستشعر أوبتيكال أو موجود كقطعة هاردوير. هنلاحظ على طول إن الوظيفة تشتغل ويبتدي الشاشة تدي ضوء أخضر موجود كده، بيبقى عبارة عن دايرة خضراء مكان وجود البصمة أو المستشعر ده. وبالتالي يعني انا في ملاحظه يعني حابب ان اقولها، يعني مع مرور الوقت احنا بنلاحظ ان شاشات سامسونج او شاشات السوبر اموليد في سامسونج بتبتدي تعمل تطبيع او بيرن اثناء الاستخدام لفترات طويله، خصوصا لو في مثلا يعني تطبيق معين انت بتستخدمه لفترات طويله جدا جدا. وبالتالي هنا يعني في يعني محاكاه شويه للموضوع، ان النقطه الخضراء دي مع الوقت ممكن تعمل تطبيع مع استمرار استخدامنا لفترات طويله. والبصمة هنا كوظيفة انت بتعتمد على ان انت بتلمس صباعك في كل الشاشة، مش على منطقة معينة او ما يكونش موجود بميل معين. هيشتغل معاك بكفاءة ومش هيجل معاك في اي مرة هتستخدمه بالطريقة دي. لو ميلت صباعك في يمين او شمال او حركته عن المكان الخاص بيه، هيبقى استجابته بطيئة شوية وممكن يغلط معاك. ودي طبعا احنا ضريبه بندفعها نتيجه التكنولوجيا اللي احنا بنستخدمها او التكنولوجيا اللي احنا بقينا نشوفها في شاشات السوبر اموليد. والحقيقه يعني هي شغاله بطريقه جميله جدا وبطريقه حلوه جدا. مفترض ان هي يعني مع الوقت تبتدي تتحسن وتبتدي ان هي تبقى اسرع من كده، خصوصا لو جالنا تحديثات من سامسونج تحل مشكله التسريع. وانا لاحظت ان اثناء استخدامي لفترات طويله او اثناء استخدامي المكثف للبصمه ان الجزء الخاص البروسيسور بيسخن بشكل يعني مش ملحوظ او انت مش هتحسه. انا حسيته نتيجه ان انا كنت فاتح الاجزاء الداخليه، وبالتالي بقيت ان انا اشوف تاثيره على المعالج. الكونكلوجن النهائي ان هو بيعمل بروسيسنج ما بين الهاردوير والسوفت وير عشان يعمل مناظره ما بين البصمه اللي انت مسجلها والبصمه اللي مسجلها عنده والبصمه اللي انت بتحطها او صباعك. القصه دي بتاخد يعني جزء من الثانيه او ثانيه. طبعا مقارنه بالمستشعر الثاني الخلفي هيبقى يعني وظيفته مختلفة تماما، وهو نوعه حتى مختلف وسرعته مختلفة أسرع من ده بكتير. هو بياخد جزء من الثانية أو بوينتو مثلا، ده بياخد مثلا ثانية أو جزء كبير من الثانية. شكرا جزيلا لكم، وانتظروا منا فيديوهات استثنائية كل مرة إن شاء الله. ومن فضلك يعني ادعمنا بلايك، ما تبخلش علينا باللايك وبالاشتراك، يعني عشان تاخد معلومات استثنائية وتاخد محتوى مفيد، محتوى جديد، محتوى يعني مفيش حد بيعمله في القناة العربية. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.